السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم. في هذا الفيديو سنتحدث عما قاله إسلام بشأن الحياة الجامعية في مصر، وسنعلق على ما استخدمه من عبارات وكلمات مختلفة. ونبدأ في الصفحة 118 وتحديدا في السطر الثاني، حيث يقول إسلام: أحب أن أذكركم بأني طالب جامعي في السنة الثانية لي في الجامعة. ويستخدم إسلام هنا الفعل يذكر، وعند استخدام الفعل يذكر غالبا ما نستخدم بعد هذا الفعل، أو دائما ما نستخدم بعد هذا الفعل حرف الباء، يذكر بشيء ما. أنا أذكره بأداء واجبه باستخدام حرف الباء، وهو على عكس الفعل يذكر أو يتذكر. يمكنك أن تقول أنا أذكر فعل هذا، أو أتذكر فعل هذا، أتذكر القيام بالواجب، أو أذكر القيام بالواجب. ولكن عند استخدام الفعل يذكر فلا بد من استخدام حرف الباء، فيذكرني هذا بطفولتي، أو يذكرني فلان بعملي، وهكذا. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 12. وفي السطر 12 يقول إسلام: التحقت بإحدى الجامعات تدعى جامعة كفر الشيخ. وهنا يستخدم إسلام الفعل التحق، وعند استخدام الفعل التحق كذلك نستخدم حرف الباء. التحق بعمل، التحق بوظيفة، ويعني أن هذا الشخص أصبح جزء من نظام معين. التحق بالعمل، التحق بوظيفة، التحق بجامعة. غالبا ما نستخدم الفعل التحق مع هذه الكلمات: يلتحق بجامعة، يلتحق بوظيفة، يلتحق بعمل، وهكذا. ولا بد من استخدام حرف الباء مع هذا الفعل. بعد ذلك ننتقل إلى السطر 16، حيث يقول إسلام: وبالطبع كنت أحدهم. وهنا يستخدم إسلام للتأكيد كلمة وبالطبع، ويمكنك كذلك أن تقول وطبعا كنت أحدهم، أو وبالتأكيد كنت أحدهم. وبالطبع، وطبعا، وبالتأكيد، ثلاث كلمات مختلفة يمكنك استخدامها للتأكيد: وبالطبع، طبعا، وبالتأكيد، أيا منهما يكون صحيحا. في السطر 17 يقول إسلام: كما أنهم جميعا كان يظهر عليهم نفس الشعور، شعور الفرحة العارمة. يستخدم إسلام هنا الفعل يظهر، وبعد الفعل يظهر يستخدم عليه أو عليهم. ويمكنك أن تستخدم كذلك للتعبير عن نفس الشيء، يمكنك أن تستخدم يبدو عليهم. فيمكنك أن تقول أنهم جميعا كان يظهر عليهم نفس الشعور، أو يبدو عليهم نفس الشعور، مع استخدام الفعل يظهر أو يبدو وكلمة أو حرف على: يظهر عليه، يبدو عليه. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 23، حيث يقول إسلام: أستغرق ساعة ونصف أخرى حتى أعود إلى البيت. ونستخدم الفعل يستغرق مع الوقت. كثيرا ما نستخدم الفعل يستغرق مع الوقت. تقول مثلا: الرحلة تستغرق نصف ساعة، أو الرحلة تستغرق ساعة. وهذا يعني أي تأخذ من الوقت، الرحلة تأخذ من الوقت نصف ساعة، الرحلة تستغرق نصف ساعة. وكثيرا ما نستخدم الفعل يستغرق عند التحدث عن الوقت. بعد ذلك ننتقل إلى السطر 28، حيث يقول: ومن سوء حظي أنني لم أحصل على أي منهما. يستخدم إسلام هنا عبارة ومن سوء حظي، وهذه عبارة تعبر عن الأسف. ويمكنك كذلك أن تقول وللأسف، ومن سوء حظي، أو ومن سوء الحظ، أو يمكنك أن تقول وللأسف. ففي هذه العبارة يمكنك أن تقول وللأسف أنني لم أحصل على أي منهما. يمكنك أن تقول من سوء الحظ أنا لم أحصل على المنحة، أو للأسف أنا لم أحصل على المنحة. أي منهما صحيح للتعبير عن الأسف أو عدم محالفة الحظ لك.
عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 30. يقول إسلام: أنا أشترك مع بعض أصدقائي في تأجير سكن خارجي بالقرب من الجامعة. وهنا ننتقل بعد ذلك إلى السطر 30 حيث يقول إسلام: فاضطررت في البداية في أول فصل دراسي أن أشترك مع بعض أصدقائي في تأجير سكن خارجي. ويستخدم إسلام هنا الفعل يضطر، وعند استخدام الفعل يضطر يمكنك أن تلحقه بالمصدر المؤول أي أن والفعل المضارع. اضطررت أن أسافر، اضطررت أن أقوم بعمل أمر ما. كما يمكنك أن تستخدم الفعل يضطر مع المصدر الصريح، ولكن لابد قبل استخدام المصدر الصريح مع الفعل اضطر أن تستخدم إلى، فتقول اضطررت إلى السفر. المصدر الصريح السفر لابد من سبقه بإلى عند استخدام الفعل يضطر. اضطررت إلى القيام بأداء هذا الفعل، ولا بد من استخدام إلى هنا مع المصدر الصريح. ولكن إذا أردت أن تستخدم المصدر المؤول فلا عليك أن تستخدم إلى، تقول اضطررت أن أسافر، اضطررت أن أذهب إلى هذا المكان، وهكذا. ننتقل بعد ذلك إلى الجملة التالية في السطر 31. يقول إسلام: وما أدراك ما السكن الخارجي. وما أدراك ما السكن الخارجي، هنا يستخدم إسلام صيغة بلاغية وهي وما أدراك. هذه العبارة هي للمبالغة في أمر ما، أو لإظهار أن أمر ما هو أمر جد، أو أنه أمر يعني أكثر مما تتوقع. تقول مثلا: السفر وما أدراك ما السفر. إذا قلت وما أدراك ما السفر أي أن السفر له مثلا له عقبات كثيرة، وأنت تواجه أشياء كثيرة عندما تسافر، وهكذا. فوما أدراك ما السفر أي أن هناك أمور كثيرة متعلقة بالسفر، وهذا الأمر معقد. وقد تستخدم هذه العبارة للقول بأن أمرا هو أفضل بكثير مما قد تتخيل، أو أن أمر أسوأ بكثير مما قد تتخيل. فتقول مثلا: السفر وما أدراك ما السفر. أي إذا قلت عندما تسمع هذا، عندما تقول هذه العبارة، إن كنت يبدو عليك أنك حزين أو كذا، فهذا يعني أنك تعبر عن مشاكل كثيرة متعلقة بالسفر. وإن قلت السفر وما أدراك ما السفر، فإذا كنت يبدو عليك السعادة، فهذا يعني أن السفر له فوائد كثيرة وله وأنت يعني هذا يعني أن الشخص يصبح سعيد عندما يسافر، وهكذا. وما أدراك ما كذا. تقول مثلا: الأجازة وما أدراك ما الأجازة، أو الرحلة وما أدراك ما الرحلة. فعندما تقول وما أدراك ما الرحلة قد تعني أمر سلبي، أي أنها كانت رحلة غير سارة على الإطلاق، أو أن الرحلة كانت سعيدة جدا عندما تقول الرحلة وما أدراك ما الرحلة، وهكذا. هنا يستخدم إسلام عبارة وما أدراك بمعنى سلبي، أي أن هناك أشياء سلبية كثيرة متعلقة بالسكن الخارجي. وما أدراك ما السكن الخارجي. ننتقل بعد ذلك إلى السطر 34 حيث يقول إسلام: لقد كان فصلا دراسيا عصيبا. وكلمة عصيبا تعني صعبا، تعني متعبا، تعني مجهدا. يمكنك أن تستخدم صعبا، يمكنك أن تستخدم مجهدا، يمكنك أن تستخدم متعبا. عصيبا بمعنى شاقا أو صعبا، مجهدا، متعبا. كل هذه الكلمات يمكنك أن تستخدمها بدلا من عصيبا إذا أردت التعبير عن نفس الشيء. في السطر 38 يقول إسلام: ولا أحتاج إلى أي شيء غير أغراضي الشخصية. ويستخدم إسلام هنا الفعل يحتاج، وعند استخدام الفعل يحتاج كما تعرف نستخدم
إلى مع، تقول يحتاج فلان إلى شيء ما، أحتاج إلى الطعام، أحتاج إلى الذهاب إلى المكتبة، وهكذا. فلا بد من استخدام إلى مع الفعل يحتاج. أخيرا نعلق على ما قاله إسلام في السطر 40 حيث يقول: تلك ليست القصة كاملة، لكن أتمنى أن تكون قد أثارت انتباهكم. وهذه عبارة نستخدمها كثيرا، ونستخدم مع الفعل انتباه نستخدم معه الفعل أثار. وفي الحقيقة نستخدم الفعل أثار أو يثير مع أكثر من عبارة تتعلق بالتفكير. تقول مثلا: أتمنى أن يكون هذا قد أثار انتباهكم، أو يمكنك أن تقول كذلك شيئا ما يثير الدهشة، أي أن الشخص يصبح مدهشا عندما يراه، أو يمكنك أن تقول يثير التفكير، فهذا الشيء يثير التفكير أي يجعل الإنسان يفكر كثيرا في هذا الأمر. يمكنك أن تقول هذا الفعل أثار دهشتي، هذا الكتاب أثار تفكيري، هذا الموقف أثار انتباهي، أي أصبحت منتبها إليه. فكما ترى الفعل أثار يستخدم مع كثير من العبارات التي تتعلق بالتفكير. أتمنى أن يكون هذا الفيديو قد أثار تفكيركم، وأشكركم شكرا جزيلا. ألقاكم على خير في فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.